سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكون صحتكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم فيديو من نوع اخر، ماشي كامل حاجة تاع كوزينه، جبت لكم حاجة تاع décor، surtout العرايس. même ما كنتيش عروسه، راكي قاعدة في الدار وحبيتي كيما نقولوا تكون عندك la coiffeuse تاعك شابه ولا الطابله تاعك شابه ولا اي بلاصة في دارك تكون شابه، زينيها بهذا ال plateau miroir. واش نبداو نديرو فيه؟ اول حاجة نشوفوا الدوزان اللي نسحقوهم. كيما هنايا تسحقوا مراية، كيما نقولوا القياس اللي حبيتوه نتوما. تكون عندكم هاد les strass هادية، هادي تتباع بالمدرة، يعني كاين بزاف les modèles، ماشي لازم تقيدوا بهاديه. عندنا هاد les pieds، هاد الرجلين هادوما، يتباعوا هاد الادوات كامل عند اللي يبيعوا لوازم الخياطة. عندنا هاد العقاش هدايا، هاد العقاش يدير 1000 فرنك للحبه. وانتوما كيما نقولوا تحكموا المراية تاعكم وتقيسوا شحال تسحقوا من عقاشه. تسحقوا ال pistolet bien sûr، وهذيك اللصقه تاع السيليكون. ومن بعد اول حاجة نديرها نمسح المراية تاعي، نيطوايها très très bien. ومن بعد هذيك نبدا بال pistolet تاعي، ندير اللصقه هذيك ونحط هاد les strass تاعي هديه كامل ساير داير، باش هذوك الحواف تاع المراية ما يبانوناش، باش ما نخليوش المراية هكاك شامته من الحواف ديالها. يعني الا لقيتو الموديل كيما هذا اللي شريتو انا، شريو هذا خير، هذا اللي باهي خير ال plateau miroir تاعكم. ومن بعد ديك نجيو نلصقو les pieds تاعنا هكذايا بلصقه تاع سيليكون. واللي حبت حاجة اللي كيما نقولوا طاين لها بزاف، تلصق بهذيك اللصقه تاع B7000. ومن بعد ديك نبدا نلصق في هاد العقيقشات هذوما تاعي كامل ساير داير، ندير اللصقه من تحت ونحط. وشنو، ما تكثروش بزاف اللصقه باش ما تجيكمش الخدمة تاعكم مغنجقه، باش يكون ال plateau miroir تاعكم نقي الله الله. نبدا ندير فيها هكا ساير داير. هاد ال plateau miroir simple بالبزاف وشباب شباب شباب. نبدا ندير هكذايا في اللصقه تاعي كامل ساير داير. ومن بعد هذيك كيما انا درت لها ديكور شغل تاج، نتوما اللي حبت تخليه غير هكذايا كيما نقولوا تكتفي به هكذايا ساير داير، ولا دير كيما انايا شغل يجي تاج. دوك تشوفوا كيفاش يكون الموديل. هاوليك بهاد الطريقة. كما قلت لكم تقدروا ما ديروش هكا، ولا تقدروا هاد اللي درتهم انا ثلاثة اللي يجوا من الفوق ديروهم من ثلاث جهات، من اربعة جهات، هذه حاجة ترجع لكم. الاضافات كما تحبوا نتوما، تحبوا تخليو ثلاث عقاشات ولا اربعة، ما ديروهمش ساير داير شغل يكون ناقص، وتحكموا هكا des fleurs ولا كاش décoration وديروها. هذه حاجة ترجع لكم البنات، هكا يكونوا وريدات ولا زعما نقولوا ما باليش، هذه حاجة ترجع لكم، الاضافات ليكم نتوما كيما حبيتوا. هاي ليك البنات، انايا درت فيها الشموع هكذايا كيما راكم تشوفوا. انا يعني هاد ال plateau miroir خدمته لرمضان ان شاء الله، باش ندير فيه الشمع spécialement تاع رمضان، ونحطو فوق الطابله تاع رمضان. هذه هي، شوفوا شحال شباب. شفتوا العفايس الدوزان اللي خدمت بهم كامل simple. شوفوا ما فيش بزاف تغنجيق، ما فيش بزاف خلوطه، وجا بزاف شباب. وهنايا البنات خلص la vidéo تاعي معاكم. ان شاء الله الفيديو هذا يكون عجبكم وافادكم. هذه كيما نقولوا الحاجة المهمة اكثر واكثر. وان شاء الله هذا ال plateau miroir هذا كامل تخدموه في دياركم بلا ما تروحوا تشريه وتخسروا عليه دراهمكم. راكم رايحين كيما نقولوا كي تشريوه تخسروا دراهم اكثر من اللي لو كان تشرو دوزان وتخدموه في الدار. هنايا نقول لكم تبقاو على خير.